بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. في الفيديو اللي فات اشتغلنا مع بعض الجزء الأول من المفرش، والنهاردة إن شاء الله هنكمل الجزء التاني والأخير. ودلوقتي يلا بينا نبدأ على بركة الله في تكملة المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. السطر التاسع بدايته بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 دول بنعتبرهم عمود، 3 4 والسلسلتين التالتة والرابعة دول المسافة اللي ما بين العمود والعمود اللي بعده. هتسيبي عمود 2 وعلى العمود التالت اللي هو الربع تحت هتشتغلي عمود. جوه السلسلتين هتشتغلي عمودين، 1 2 على العمود بتشتغلي عمود. كده في أول السطر يعتبر اشتغلنا عمود، سلسلتين، 4 أعمدة، سلسلتين وبتسيبي سلسلتين وعلى أول عمود بتشتغلي عمود، سلسلتين بتسيبي عمودين وعلى العمود التالت بتشتغلي عمود، سلسلتين عمود على عمود، سلسلتين عمود على عمود، سلسلتين عمود على عمود وسلسلتين. كده من بعد الأربع أعمدة اشتغلنا من العمود سلسلتين 5، 1 2 3 4 5، عندك 5 من العمود. بعد السلسلتين هنشتغل 4 أعمدة، على العمود بتشتغلي عمود، جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود بتشتغلي عمود. كده اشتغلنا 4 أعمدة. هنرجع تاني نشتغل 5 من العمود سلسلتين، فبتشتغلي سلسلتين وبتسيبي العمودين وتشتغلي أول عمود، سلسلتين وعلى العمود الأول بتشتغلي تاني عمود، سلسلتين تسيبي عمود واتنين وعلى التالت عمود. كده بقى عندنا 3 سلسلتين تسيبي عمودين وعلى التالت عمود، كده 4 سلسلتين وتسيبي السلسلتين وعلى أول عمود يقابلك تشتغلي عمود وبعده سلسلتين. كده اشتغلنا من بعد الأربع أعمدة 1 2 3 4 5، 5 من العمود سلسلتين. هنرجع تاني نشتغل 4 أعمدة، فهتسيبي العمودين وعلى العمود بتشتغلي عمود، جوه السلسلتين عمودين، على العمود عمود. كده اشتغلنا 4 أعمدة. احنا عندنا النص هنا هو 5 من العمود سلسلتين اللي بيتكرر، اللي اشتغلناه في الأول بيتكرر معانا بعد 5 من العمودين، فهتشتغلي سلسلتين وبتشتغلي 5 من العمودين. كده 1 سلسلتين، 2 سلسلتين، 3 وسلسلتين، 4 على العمود بنشتغل العمود الربع وسلسلتين وعلى العمود الربع بنشتغل خامس عمود وبعده سلسلتين. كده اشتغلنا من بعد الأربع أعمدة 1 2 3 4 5، 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. آخر السطر هنشتغل 4 أعمدة. هتشتغلي كده على آخر الجزء هتشتغلي الأربع أعمدة، على العمود عمود، جوه السلسلتين عمودين، فكده 3 وعلى العمود عمود، كده 4 أعمدة. بعد الأربع أعمدة بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي العمودين وبتشتغلي على العمود الأخير اللي هو الربع عمود. فكده في أول السطر كان عندنا عمود سلسلتين في أول الجزء، وفي آخره سلسلتين عمود. زي ما انت شايفة كده الجزء سهل اهو بسيط. وصلنا للجزء البيضاوي. الجزء البيضاوي هتشتغلي في الأول السلسلتين، والسلسلتين دول كده بيبقوا فوق بعض كده سلاسل معلهمش أعمدة، تمام. بعد كده هنشتغل 1 2 3 4، 4 أعمدة. هنشتغل على أول 4 أعمدة 4 أعمدة وبنسيب آخر عمود ما بنشتغلش عليه، ودول كده بيبقوا في الثلاث أجزاء الأول والتاني والتالت بنسيب آخر عمود. فكده اشتغلنا عمود 2 3 4، آخر عمود مش بنشتغل عليه، سلسلتين تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود، سلسلتين
تسيبي العمود وتدخلي جوه السلسلتين، تشتغلي عمود وسلسلتين كده ما بين الجزء واللي بعده. بقى عندنا 2 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فعندنا 3 من السلسلتين. هتكرري، هتشتغلي على اول 4 اعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 سلسلتين، وبتسيبي العمود الاخير وتشتغلي جوه اول سلسلتين عمود وسلسلتين، وجوه تاني سلسلتين عمود وسلسلتين. هتشتغلي الجزء ده للمرة الثالثة، بتسيبي اخر عمود وهنيجي نكمل، يعني بتكرري الجزء ده مرة كمان. كده اشتغلنا ال3 اجزاء، الاول والتاني والتالت. تمام. لما بنيجي نشتغل الرابع بنسيب اول عمود، الجزء الرابع بنسيب اول عمود فيه، وبتشتغلي 4 اعمدة على تاني عمود عمود، وعلى التالت عمود، على الرابع عمود، على الخامس عمود. كده اشتغلنا 4 اعمدة. سيبنا اول عمود، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين. فبيبقى عندنا الفرق ما بين ال4 اعمدة واللي بعدهم سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين. 1 2 3 من السلسلتين و2 من العمود. هتكرري بقى الجزء ده كمان مرتين، بتسيبي اول عمود وبتشتغلي الجزء ده كده. تمام. هنا بنسيب اول عمود، هتكرري لحد الجزء السادس ونرجع نكمل. بعد ما كررتي بالشكل اللي انت شايفاه ده، وبقى عندنا ال3 اجزاء الرابع والخامس والسادس، بنسيب فيهم اول عمود واشتغلت السلسلتين اللي بيعدوا من فوق السلسلتين. هنا بيبقوا سلسلتين بس. هيبدأ الجنب الاول يتكرر معانا للمرة التانية. فهتشتغلي في اول الجزء اللي هو المستقيم، بتشتغلي عمود سلسلتين زي ما اشتغلنا هنا كده، عمود سلسلتين. وبعد كده بتسيبي العمودين وتشتغلي 4 اعمدة. 1 2 3 وعلى العمود بتشتغلي عمود، فبيكملوا 4. وبتكرري بقى بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض لحد ما توصلي لحد اخر السطر، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. اخر السطر التاسع بعد ما كررتي وكملتي الجزء البيضاوي واشتغلتي السلسلتين اللي هما بيعدوا من فوق السلسلتين، هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود. ده كده الشكل عندنا. ولما اشتغلنا السطر ده الوردة بانت معانا في النص. السطر العاشر بدايته بترتفعي سلسلتين. 1 2 دول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على العمود، وبعدهم بتشتغلي سلسلتين، فرق ما بين العمود واللي بعده. على اول عمود بتشتغلي عمود سلسلتين، يبقى احنا كده في اول السطر يعتبر اشتغلنا عمود سلسلتين عمود سلسلتين. بعد السلسلتين بتسيبي العمودين وهنشتغل 4 اعمدة على العمود التالت عمود اللي هو تحت الرابع، وجوه السلسلتين عمودين. 1 2 وعلى العمود عمود. كده اشتغلنا من بعد العمود سلسلتين عمود سلسلتين، اشتغلنا 4 اعمدة. هتشتغلي بعدهم سلسلتين عمود على العمود، سلسلتين عمود على عمود، سلسلتين عمود على عمود، وسلسلتين. من بعد ال4 أعمدة اشتغلنا 3 من العمود، وما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. هنرجع نشتغل 4 أعمدة على العمود عمود، جوه السلسلتين عمودين، وعلى العمود عمود. بعد ال4 أعمدة هنشتغل 7 من السلسلتين عمود. هتشتغلي سلسلتين عمود على ربع عمود، يعني بنسيب عمودين وبنشتغل على التالت. ده كده أول واحد، سلسلتين عمود على عمود. كده 2 سلسلتين عمود على عمود. كده 3 سلسلتين عمود على عمود. 4 سلسلتين عمود على عمود. 5 كده. 6 سلسلتين عمود على عمود. كده 6 وسلسلتين عمود على أول عمود من ال4، وبعدهم سلسلتين.
فكده اشتغلنا 7 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. 1 2 3 4 5 6 7، 7 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. ده كده النص عندنا، فهيرجع يكرر معانا الجزء ده. تمام. هتشتغلي 4 أعمدة، بتسيبي العمودين وبتشتغلي على العمود الأخير اللي هو العمود رقم 4 عمود جوه السلسلتين عمودين، وعلى العمود عمود. كده اشتغلنا 4 أعمدة. من بعد ال4 أعمدة هنشتغل 3 من العمود سلسلتين. هتشتغلي كده سلسلتين عمود على عمود، سلسلتين عمود على عمود، سلسلتين عمود على عمود وبعده سلسلتين. فكده احنا من بعد ال4 أعمدة اشتغلنا 3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. هنشتغل 4 أعمدة. على العمود عمود، جوه السلسلتين عمودين، وعلى العمود عمود. تمام. كده وصلنا لاخر الجزء المستقيم. فهتشتغلي زي ما اشتغلنا كده في اول الجزء، هتشتغلي سلسلتين عمود على العمود الرابع اللي هو التالت عمود، سيبنا عمودين واشتغلنا على التالت، وسلسلتين وعمود على عمود. فكده في اخر الجزء بقى عندنا سلسلتين عمود سلسلتين عمود زي ما كان في اوله، عمود سلسلتين عمود سلسلتين. وده كده شكل الجزء المستقيم في السطر. وصلنا للجزء البيضاوي، فبتشتغلي السلسلتين وهنا عدد الأعمدة هيقل ويبقوا 3. هنشتغل على أول 3 أعمدة وبنسيب آخر عمود. فهتشتغلي كده عمود 2 3 وبتسيبي آخر عمود ما بتشتغليش عليه. من بعد ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين عمود جوه السلسلتين، سلسلتين عمود جوه السلسلتين اللي بعده، سلسلتين عمود جوه السلسلتين وسلسلتين. الجزء ده بيتكرر معاكي هنا 3 مرات. هيبقى عندك ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم 3 من العمود و4 من السلسلتين. هتكرري كده مرتين كمان 3 أعمدة وبتسيبي العمود وتكرري الجزء ده لحد ما يبقى عندك 3 وهنيجي نكمل. كده اشتغلنا 3 أجزاء من ال6. 1 2 3 كنا بنسيب فيهم آخر عمود. هنشتغل ال3 اللي بعدهم بنسيب فيهم أول عمود. فمن بعد السلسلتين بتسيبي أول عمود وتشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. كده اشتغلنا 3 أعمدة ابتداء من التاني. تمام. سلسلتين عمود جوه السلسلتين، سلسلتين عمود جوه السلسلتين اللي بعدهم، سلسلتين عمود جوه السلسلتين اللي بعدهم وسلسلتين. 1 2. تمام. يبقى الجزء ده هيكرر معاكي مرتين كمان. بتسيبي اول عمود وتشتغلي 3 أعمدة وبتكرري في المرة اللي بعدها برضو بتسيبي اول عمود وبتشتغلي 3 أعمدة. هتكملي الجزئين دول ونيجي نكمل. بعد ما كملتي الاجزاء ده كده الشكل عندك. تمام. زي ما انت شايفه كده الشكل ده باين معانا. هنبدأ نشتغل تكرار للجنب الاول. تمام. بعد السلسلتين كده هنشتغل تكرار للجنب الاول. فهتبدأي كده وتشتغلي على العمود عمود، سلسلتين عمود على اول عمود، وبعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتشتغلي 4 أعمدة. تسيبي كده العمودين وتبدأي تشتغلي 4 أعمدة بنفس الطريقة. يبقى التكرار عندك هيبدأ من أول العمود، من أول كده بداية الجزء المستقيم. هتكرري كده لحد آخر السطر. ولما توصلي لآخر السطر بتاخدي بالك كده إن ال3 أجزاء الأولانيين مختلفين عن ال3 أجزاء التانيين. بتكرري ونرجع نكمل مع بعض. آخر السطر العاشر بعد ما كررتي واشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر عندي. السطر ال11 بدايته بترتفعي 4 سلاسل، سلسلتين منهم بيعتبروا عمود. 1 2 3 4. التالتة والرابعة فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. على العمود هتشتغلي عمود. بعد العمود بتشتغلي سلسلتين. 1 2. على أول عمود يقابلك بعد السلسلتين بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين. فاحنا كده في أول السطر اشتغلنا عمود 2 3.
اشتغلنا 3 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. على العمود الرابع يعني بنسيب عمودين، وعلى تالت عمود بيبدأ أول عمود من ال13 عمود. هنشتغل 13 عمود، عمود على عمود، وجوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، فكده بقوا 3 أعمدة. على العمود عمود، وجوه السلسلتين عمودين، على عمود عمود، وجوه السلسلتين عمودين، وبتكرري لحد ما يكملوا معاكي 13 عمود. كده انا كملتهم 13 عمود. اول عمود كان على رابع عمود، والعمود ال13 على اول عمود من الاربعه. هتعدي كده هتلاقيهم 13 عمود. بعد ال13 عمود هنشتغل سلسلتين عمود. العمود هيتكرر 9 مرات، فبتشتغلي سلسلتين وبتسيبي عمودين، وعلى العمود الثالث بتشتغلي عمود، سلسلتين وبتسيبي السلسلتين، وعلى عمود بتشتغلي عمود وسلسلتين. هتكرري كده لحد ما يبقى عندك 9 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. كده انا اشتغلت 9 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. عندنا سلسلتين، وكده عمود 2 3 4 5 6 7 8 9، وبعدين سلسلتين ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. هنشتغل دلوقتي 13 عمود. احنا كده اخر عمود اللي هو التاسع اشتغلناه على اول عمود من الاربعه، فهتشتغلي دلوقتي 13 عمود. بتسيبي العمودين، وعلى العمود الثالث اللي هو الرابع تحت، يعني اول عمود من ال14 هيبقى على رابع عمود، هنشتغل عمود جوه السلسلتين، عمودين على عمود عمود، وهتكمليهم لحد ما يبقى 13 عمود. احنا عندنا 9 من العمود سلسلتين دول في النص، قبلهم بيتكرر زي بعدهم بس بالمعكوس، فهتشتغلي دلوقتي 13 عمود ونيجي نكمل. بعد ما كملتيهم 13 من العمود، كان اول عمود على رابع عمود، واخر عمود على اول عمود من الاربعه، زي ما كان عندنا في الاول 3 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. في اخر الجزء المستقيم هنا برضو هيبقى عندنا 3 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. اشتغلنا سلسلتين، سيبنا عمودين، وعلى التالت اشتغلنا عمود، سلسلتين، وعلى العمود عمود، سلسلتين، وعلى العمود عمود. كده دي نهاية الجزء المستقيم زي ما انت شايفة كده. عندنا 1 2 3 3 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. هنيجي في الجزء البيضاوي، ففي الجزء البيضاوي هتشتغلي سلسلتين، وهنا هنشتغل عمودين 2، يعني هيقلوا عمود عن السطر اللي تحت، وبنسيب زي ما انت عارفة اخر عمود. هتشتغلي عمودين، 1 وعلى العمود التاني عمود وسلسلتين، وهنا هيزيد معانا سلسلتين عمود، هيزيد معانا عمود عن السطر اللي تحت. هتشتغلي كده سلسلتين، وجوه السلسلتين عمود، سلسلتين، وجوه السلسلتين اللي بعدهم عمود، سلسلتين، جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود، وسلسلتين، جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود وسلسلتين. كده بقى عندنا 4 من العمود، 1 2 3 4 و5 من السلسلتين. بنكرر الجزء، والجزء بيتكرر معاكي هنا مرتين، فهتكرريه مرتين كمان. بتشتغلي على اول عمودين، وهنا في ال3 اجزاء اللي في الاول بنسيب العمود الثالث. هتكرري كده الجزء ده وهنيجي نكمل. كده اشتغلنا ال3 اجزاء، الاول والتاني والتالت كنا بنسيب العمود الاخير. هنشتغل ال3 اجزاء، الرابع والخامس والسادس بنسيب اول عمود، فهتسيبي اول عمود وتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، وده كده تاني عمود، سلسلتين، العمود التالت جوه السلسلتين، سلسلتين، العمود الرابع جوه السلسلتين وسلسلتين. تمام كده زي ما انت شايفه. بقى بعد العمودين عندنا 1 2 3 4 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، يعني نفس الكلام اللي هنا، بس داخلة العمود بس هنا اللي بنسيب العمود الاول. هتكرري الجزء ده مرتين كمان، يعني هيبقى عندنا 3 اجزاء. بعد ما اشتغلتي ال3 اجزاء بنفس الطريقة، بعد الجزء السادس هيبقى عندنا السلسلتين اللي هما الفرق ما بين الجزء البيضاوي والجزء المستقيم اللي في الجنب التاني. هيبقى معانا التكرار في الجنب التاني نفس اللي اشتغلناه في الجنب الاول. فهتشتغلي كده على العمود عمود، سلسلتين، عمود على عمود، سلسلتين،
عمود على اول عمود من الاربعة وسلسلتين، وتشتغلي بعد كده بقى 13 عمود وتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الاول. تكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الاول هو وهنيجي نقفل السطر. اخر السطر ال11 بعد ما كررتي واشتغلتي اخر سلسلتين بنقفل بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال12 هيمشي كله معانا، كل السطر هيمشي عمود سلسلتين، بس الاختلاف هيبقى في اختلاف في وضع العمود، يعني في مكان العمود في الجزء المستقيم عن الجزء البيضاوي. فانت في اول السطر هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلنا على عمود، وسلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين، وبتشتغلي على العمود عمود، سلسلتين، عمود على عمود. هيمشي معانا الجزء المستقيم كله بالطريقة دي، سلسلتين وبنشتغل على العمود عمود. لما بيبقى عندنا سلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين، سلسلتين كده يعدوا من فوق السلسلتين وبتشتغلي العمود على العمود، وبعد كده بتشتغلي سلسلتين. لكن لما بيبقى عندنا أعمدة بنسيب عمود اتنين وعلى التالت بنشتغل عمود وبعده سلسلتين. زي تحت كده المسافة فوق السلسلتين بيبقوا فوق وتحتها مسافة بتبقى عمودين. هتكرري كده عمود سلسلتين وبتسيبي عمودين وعلى التالت بتشتغلي عمود، وبتكرري كده بنفس الطريقة لحد ما توصلي لآخر عمود في الجزء المستقيم هتشتغلي عليه عمود. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلنا الجزء المستقيم كله عبارة عن عمود على عمود وسلسلتين وكررنا كده، ولما جينا على ال13 عمود بقينا نسيب عمودين ونشتغل على التاني. ده كده الشكل عندك. اخر عمود اشتغلناه على اخر عمود في الجزء المستقيم. جينا للجزء البيضاوي هنشتغل بنفس الطريقة اللي كنا شغالينها تحت، يعني بنشتغل على اول عمود ونسيب العمود الاخير، فهنا هيبقى عندنا عمود واحد بس، عشان كده السطر كله هيمشي معانا عمود سلسلتين. فبتشتغلي السلسلتين وبتشتغلي على اول عمود عمود وبتسيبي تاني عمود، وبكده الشكل ده انتهى معانا. تمام. بعد كده بقى بتشتغلي سلسلتين وزي تحت كده بتسيبي العمود وتدخلي جوه السلسلتين. يبقى هنا في الجزء المستقيم كان الشغل على العمود، اما هنا جوه السلسلتين ما عدا بس العمود اللي احنا بنشتغل عليه عشان نكمل الرسمه. هتشتغلي سلسلتين جوه السلسلتين عمود، سلسلتين جوه السلسلتين عمود، سلسلتين جوه السلسلتين عمود، سلسلتين جوه السلسلتين عمود، وبعد العمود سلسلتين. يبقى احنا هنا من بعد ما اشتغلنا العمود على العمود بقى عندنا 1 2 3 4 5 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، زادوا عمود عن السطر اللي تحت. هتكرري الجزء ده لحد ما يبقى عندك 3، يعني انا كده اشتغلته مرة هكرره مرتين كمان، وبعد كده بقى نيجي نشتغل ال3 اجزاء اللي بعد كده. كده انا كملت ال3 اجزاء 1 2 3. تمام. جينا للجزء الرابع. الجزء الرابع بنسيب اول عمود. تمام. تاخدي بالك كده عشان الرسمه دي هتبقى ال3 اجزاء باصين كده وال3 اجزاء رقم 2 باصين كده. تمام. فهتسيبي اول عمود وهتشتغلي بنفس الطريقه على تاني عمود عمود زي ما كنا بنشتغل تحت. تمام. فهنا بقى عندنا عمود واحد، اما بعد العمود ده بيبقى الشغل فين؟ جوه السلاسل زي تحت بالظبط كده. هتشتغلي 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين كده. 1 2 3 4 وسلسلتين وكده 5 وسلسلتين. يبقى من بعد العمود اللي اشتغلناه على العمود عندنا 1 2 3 4 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. هتكرري كده، يعني هتشتغلي الجزء ده وبعدين تشتغلي عمود واحد بس على اخر عمود. بعد ما كررتي ده كده الشكل عندك، والشكل ده خلاص اتقفل معانا وبقى ده كده شكل. تمام. بعد كده هنوصل بقى ان احنا نكرر الجنب الاول في الجنب التاني، والجنب الاول هيبقى كله عبارة عن عمود سلسلة وبنشتغل العمود على العمود. فهتشتغلي كده، ده كده بداية التكرار، عمود على عمود بعد السلسلتين، وبعد العمود سلسلتين، عمود على عمود
وسلسلتين، وبتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الاول هو في الجنب التاني. وتاخدي بالك كده في الجزء ده ان احنا هنا بنشتغل على اول عمود وبنسيب العمود التاني، اما في الثلاث اجزاء اللي بعد كده بتسيبي العمود الاول. تمام، هتكرري كده ونيجي نقفل مع بعض. اخر السطر ال 12 بعد ما اشتغلتي اخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال 13 بدايته بترتفعي 4 سلاسل، سلسلتين عمود وسلسلتين فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. وهنا السطر برضو هيمشي كله عبارة عن عمود سلسلتين بالطريقة اللي هتشوفيها. هتشتغلي على اول عمود يقابلك عمود، وبعد العمود سلسلتين، على العمود اللي بعده عمود، وبعد العمود سلسلتين. هتشتغلي في الجزء المستقيم بالطريقة دي، بتشتغلي على العمود عمود وبعد العمود سلسلتين، على العمود عمود وبعد العمود سلسلتين. هتكرري كده، بنشتغل العمود على العمود والسلسلتين فوق السلسلتين لحد ما توصلي لبداية الجزء البيضاوي. ده كده عندنا بداية الجزء البيضاوي. تمام، هتعدي عمود 2 3، على التالت كده هتحطي علامة. تمام، او تقصي حتة خيط كده وتحطيها على تالت عمود في الجزء البيضاوي. هتشتغلي الجزء ده كله على العمود عمود وفوق السلسلتين سلسلتين لحد ما توصلي للعمود اللي عليه العلامة، هتشتغلي عليه عمود ونيجي نكمل. انا كده اشتغلت على كل عمود عمود وبعده سلسلتين بالطريقة اللي انت شايفاها. اخر عمود اشتغلته على العمود. من بعد العمود اللي اشتغلناه على العمود اللي عليه العلامة هنبدأ نشتغل العمود جوه السلسلتين. تمام، يعني السطر كله عمود سلسلتين، بس في الجزء المستقيم العمود على العمود، اما في البيضاوي العمود جوه السلسلتين. فاحنا دلوقتي هنشتغل جوه السلسلتين، هنبدأ نشتغل جوه السلسلتين لحد ما نوصل لحد برضو هنبقى سايبين اخر 3 اعمدة في الجزء البيضاوي. فهتشوفي كده الجزء البيضاوي عندك اهو. تمام، هتحطي عمود، هتعدي كده عمود 2 3، وجوه السلسلتين اللي قبل تالت عمود هتحطي العلامة او حتة خيط زي ما قلتلك، وهيبقى ده اخر عمود هنشتغله في الجزء البيضاوي. يبقى احنا كده اشتغلنا العمود على العمود اللي عليه العلامة. من بعد العمود اللي عليه العلامة بتشتغلي سلسلتين والعمود بيبقى جوه السلسلتين، سلسلتين عمود جوه السلسلتين اللي بعدهم، يعني مش هنشتغل على العمود، سلسلتين والعمود بتشتغليه جوه السلسلتين. يبقى انت كده خلاص عرفتي ان في الجزء البيضاوي العمود بنشتغله جوه السلسلتين. تمام، هتكرري بالشكل ده سلسلتين وعمود جوه السلسلتين. تمام، لحد ما توصلي للسلسلتين اللي انا حددتهم لك كده اللي هم جوه العلامة. تمام، احنا كده سايبين عمود 2 والسلسلتين اللي قبل تالت عمود في اخر الجزء البيضاوي. هتكرري كده العمود جوه السلسلتين لحد الاخر. بعد ما كررتي واشتغلتي العمود جوه السلسلتين وبعده سلسلتين، وصلتي لاخر الجزء البيضاوي اللي هي السلسلتين اللي احنا حطينا جواهم العلامة. احنا هنا من اول عمود اشتغلناه من بعد العلامة عندنا 26 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. هتعدي كده عشان تتأكدي. ده اول عمود من 26 اللي هو بعد العمود اللي عليه العلامة جوه اول سلسلتين. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. عندنا 26 من العمود في الجزء ده كده. من بعد العمود اللي اشتغلناه جوه السلسلتين هنبدأ نشتغل سلسلتين والعمود بنشتغله على العمود، فبتشتغلي سلسلتين. احنا كده نعتبر في الجنب التاني من المفرش. تمام، يعني بنكرر نفس اللي اشتغلناه في الجنب الاول. فهتشتغلي على اول عمود عمود اهو. تمام، اللي هو العمود اللي بعد العلامة بنشتغل على العمود، سلسلتين عمود على عمود، سلسلتين عمود على عمود. كده اشتغلنا على ال3 أعمدة اللي هم كانوا عندنا في السطر اللي تحت الجزء البيضاوي. تمام، بعد كده بقى بتروحي على الجزء المستقيم اللي كنا دايما بنبدأ من عنده، بتشتغلي فيه على العمود عمود وبعد العمود سلسلتين. هتكرري كده، بنشتغل على العمود وبعد العمود بنشتغل السلسلتين. وهنا برضو هتحددي كده، ده كده بداية الجزء البيضاوي كان عندنا. فهتسيبي اول عمود 2 وعلى التالت هتحطي العلامة، ولما هتحطي العلامة على التالت كده هيبقى اخر عمود بتشتغلي على العمود
يبقى كله بنشتغل العمود على العمود وبعده سلسلتين. اخر عمود هتشتغليه اللي عليه العلامة وهنيجي نكمل. بعد ما قررتي على العمود عمود وبعد العمود بتشتغلي سلسلتين. اخر عمود اشتغلتيه على العمود اللي عليه العلامة اللي هو ثالث عمود في الجزء البيضاوي اللي في السطر اللي تحت. بعد كده بقى هنبدأ نشتغل جوه السلسلتين. فبرضه هنا هنعلم عشان ما تتلخبطيش. هنعلم كده، احنا ده عندنا اهو اخر الجزء البيضاوي، عمود 2 هتحطي العلامة جوه السلسلتين اللي قبل العمود التالت. يعني احنا هنا بنعد اهو 1 2 3. هنشتغل في الجزء ده كله جوه السلسلتين. هتشتغلي سلسلتين وكده العمود بنشتغله جوه السلسلتين. تمام. طب انت عرفتي ان الجزء البيضاوي العمود بيبقى جوه السلسلتين، سلسلتين العمود جوه السلسلتين، سلسلتين عمود جوه السلسلتين، وبتكرري كده عمود جوه السلسلتين وبعدين سلسلتين. اخر عمود هتشتغليه جوه السلسلتين اللي عليهم العلامة. بعد ما كررتي واخر عمود اشتغلتيه جوه السلسلتين اللي عليهم العلامة، هنا برضو هيبقى عندك 26 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. اخر السطر هيبقى عندنا 3 اعمدة هنشتغل عليهم. بعد السلسلتين بنشتغل على كل عمود منهم عمود، يعني بنشتغل سلسلتين، عمود على اول عمود قبلك، سلسلتين، عمود على التاني، سلسلتين، عمود على التالت. بعد كده بقى بتشتغلي السلسلتين وبتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، وكده السطر ماشي معانا كله عمود سلسلتين بالطريقة اللي انت شفتيها دي. انا مشيته معاكي كله كده عشان ما تتلخبطيش. السطر ال 14 هيمشي معانا كله عبارة عن أعمدة. هنشتغل على العمود عمود وجوه السلسلتين عمودين، على العمود عمود وجوه السلسلتين عمودين. بس لو اشتغلنا السطر كله بالطريقة دي جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود هيطلع عندنا عدد الأعمدة زيادة، ولما هنيجي نشتغل الكنار في السطر اللي بعده فهيطلع الكنار معانا مكشكش. تمام. فاحنا هنا هنختصر وفي 12 عمود مش هنشتغل عليهم، هنسيب 12 عمود من غير ما نشتغل عليهم. فانا دلوقتي هحدد لك ال 12 عمود اللي مش هنشتغل عليهم. هنحط كده حتة خيط على كل عمود مش هنشتغل عليه، ولما تلاقي العلامة ما بتشتغليش على العمود. فبكده في السطر الجاي هيبقى عدد الأعمدة معانا مظبوط، ولما نيجي نشتغل الكنار يطلع عدد الأجزاء مظبوط، مفيش أعمدة زيادة أو أعمدة أقل، وكمان ما يطلعش فيه جزء زيادة يخلي السطر يكشكش معانا. تمام. فانت دلوقتي هتقصي كده الأجزاء من الخيط قد كده حوالي 10-12 سنتي بالطريقة دي، وهي دي اللي هنعلم بيها. اما لو عندك ماركر بقى ممكن تعلمي بيه فده هيبقى اسهل لك. يبقى انت كده عرفتي خلاص ان العمود اللي هنعلم عليه ده مش هتشتغلي عليه في السطر الجاي. تمام. احنا كده في اول السطر اهو. هتسيبي اول عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وهتحطي كده حتة الخيط او الماركر على العمود رقم 13، ده مش هنشتغل عليه. تمام. يبقى احنا العمود اللي بنحط عليه العلامة ما بنشتغلش عليه. بعد كده هنشتغل عادي بقى جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود لحد ما نوصل للعمود اللي هنحدده، ده مش هنشتغل عليه. فاحنا كده عند الجزء اللي كان بداية الجزء البيضاوي. هتسيبي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود، وهتحطي العلامة على الربع، ده مش هنشتغل عليه. تمام. احنا كده نقصنا عمودين. من بعد العلامة اللي حطيناها هتعدي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وبتحطي العلامة على السادس عمود قبل. يبقى احنا كده سيبنا حطينا العلامة من بعد العلامة على العمود السادس، 1 2 3 4 5 6، وتربطيها كده عشان ما تتفكش منك، وبعدين تضطري بقى تعدي من أول وجديد. تمام. هنا هنحطها على سابع عمود من بعد العلامة، العلامة اهي 1 2 3 4 5 6 7، هتركبيها على سابع عمود. تمام. هتركبيها كده ويبقى ده مش هنشتغل عليه. من بعد العلامة هتسيبي ال5 أعمدة وتحطيها على السادس، 1 2 3 4 5، وتحطي العلامة على السادس. يبقى كده هنعلم على السادس مش هنشتغل عليه.
هنا برضو من بعد العلامة هتحطيها على العمود السادس. دي كده العلامة 1 2 3 4 5 6، والعمود السادس هنا هو رابع عمود الجزء البيضاوي بس بالمعكوس. كده احنا علمنا الجنب الاول، بنعلم الجنب التاني بنفس الطريقة. احنا كده نقصنا في الجزء ده 5 وهنا 1 يعني 6، هنقص برضو في الجنب التاني 6. هنا برضو بتعلمي بنفس الطريقة. عندك اهو الجنب اللي هو التاني، تمام. هنعد كده اول عمود منه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وبتحطي العلامة على العمود ال 13. انا هركبها وارجع لك. العلامة رقم 2 في الجنب التاني هنحطها على رابع عمود من بداية الجزء البيضاوي. كده عمود 2 3 هتحطيها على الرابع، هتركبيها على رابع عمود. من بعد ما علمنا على الرابع هنعلم على السادس. 1 2 3 4 5 6، هتركبيها على السادس. من بعد العلامة هنركبها على سابع عمود. 1 2 3 4 5 6 7، بتركبيها على سابع عمود. من بعد العلامة هتعدي وتركبيها على السادس. 1 2 3 4 5 6، ركبناها كده على السادس. 1 2 3 4 5 6، هتركبيها ونرجع. من بعد العلامة هتعدي 6 أعمدة. 1 2 3 4 5، وبتركبيها على السادس. السادس هو الرابع من هنا. 1 2 3 الرابع في نهاية الجزء البيضاوي، تمام. كده احنا علمنا في السطر ده 12 علامة. ال 12 علامة دول العمود اللي حطينا عليه العلامة ده مش بتشتغلي عليه، تمام. بتسيبيه كده وبتروحي على اللي بعده. السطر ال 14 كله هيمشي معانا عبارة عن أعمدة، مفيش سلاسل. فانت هنا هترفعي اللفة كده وتدخلي على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، تسحبي اللفة وبتاخدي اللفتين مع بعض. كده اشتغلنا غرزة حشو. من بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلة، كده يعتبر اشتغلنا عمود على عمود. جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2 على العمود عمود. يبقى انت السطر كله هيمشي معاكي بنفس الطريقة. على العمود بتشتغلي عمود، وجوه السلسلتين بتشتغلي عمودين. على العمود عمود، وجوه السلسلتين عمودين. بتكرري كده لحد ما توصلي للسلسلتين اللي قبل العلامة. تشتغلي جوه كل سلسلتين عمودين، وعلى كل عمود عمود. بعد ما كررتي واشتغلتي جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود وجوه السلسلتين عمودين، هنا مش هنشتغل على العمود اللي عليه العلامة. تاخدي بالك كده ان احنا خلاص مش هنشتغل على الأعمدة اللي عليها العلامة، فبتسيبيه كده ما بتشتغليش عليه، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، وترجعي تاني بقى تشتغلي على العمود عمود وجوه السلسلتين عمودين. هتشتغلي كده بنفس الطريقة. ولما بتيجي عند العلامة ما بتشتغليش على العمود اللي عليه العلامة. على العلامة ما بتشتغليش على العمود اللي عليه العلامة. لكن السطر كله غير الأعمدة دي هيمشي معاكي عمودين جوه السلسلتين وعمود على العمود، تمام. هتكرري بقى بنفس الطريقة لحد ما توصلي لآخر السطر. اخر السطر ال 14 بعد ما اشتغلتي بالطريقه اللي اشتغلتها معاكي، اللي هي جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود، وما بنشتغلش على العمود اللي عليه العلامه زي ما انت شايفه كده، سيبناه ما اشتغلناش عليه. اخر السطر بعد ما اشتغلتي اخر عمودين جوه السلسلتين بتقفلي بمنزلقه على السلسله، تسيبي غرزه الحشو وتقفلي بمنزلقه على السلسله. واحنا في السطر ال 14 عدد الاعمده عندنا بقى 330 عمود بلفه، تمام. ودلوقتي هنشتغل السطر ال 15. والسطر ال 15 هيبقى اول سطر معانا في الكنار، واحنا هنشتغل اول سطر معانا في الكنار على 10 اعمده. عندنا تحت 330 عمود، والجزء بنشتغله على 10 اعمده، فكده الجزء هيتكرر معاكي في السطر 33 مره، وهو هيبقى جزء واحد وبيتكرر معانا لحد اخر السطر. يعني بقى زي تحت كده مختلف الشغل فيه، هنا الجزء هو بيتكرر معانا. فهنا هتدخلي جوه السلسله وتقفلي على اللفتين كده، فكده اشتغلنا غرزة حشو تعتبر اول سلسلة. تشتغلي بعد كده سلسلة، كده يعتبر اشتغلنا اول عمود على اول عمود. بعد كده هتشتغلي 6 اعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 أعمدة وبالحشو سلسلة، فكده يعتبر اشتغلنا 7 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ال7 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهتسيبي تحت 3 أعمدة.
1 2 3 وابتداء من على الرابع بنبدأ نكرر. والجزء هنا عبارة عن 7 أعمدة 3 سلاسل وبتسيبي 3 أعمدة تحت وبتكرري. فكده اشتغلنا أول عمود 2 3 4 5 6 7. يبقى الجزء عندنا عبارة عن 7 أعمدة 3 سلاسل 1 2 3 وهما دول كده ال10 أعمدة اللي بنشتغل عليهم الجزء، ال7 أعمدة اللي بنشتغل عليهم وال3 أعمدة اللي بنسيبهم. 10 أعمدة هما اللي بيتكون عليهم الجزء، والجزء زي ما قلتلك هيتكرر معاكي في السطر 33 مرة. فلما بتكرري بتسيبي عمود 2 3 وابتداء من الرابع بتشتغلي 7 أعمدة على كل عمود 1 2 3 4 5 6 7. ومن بعد ما اشتغلتي ال7 سلاسل ال7 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3. يبقى الجزء عندك هو ده اللي بيتكرر معاكي 7 أعمدة على كل عمود و3 سلاسل وتسيبي تحت 3 أعمدة وبتكرري. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر ال15 بعد ما كررتي واحنا عندنا الجزء بيتكرر معانا هو 33 مرة، والجزء كان عبارة عن 7 أعمدة 3 سلاسل. الجزء هو اللي في الجنب المستقيم هو اللي في الجنب البيضاوي، يعني اللي في الجزء المستقيم هو اللي في الجزء البيضاوي. بعد آخر 3 سلاسل بيبقى عندك تحت 3 أعمدة. هتسيبي غرزة الحشو وتدخلي تقفلي على السلسلة. ده كده الشكل عندك. السطر التاني من الكنار هيبقى عبارة عن 5 أعمدة، فبنسيب أول عمود ما مش بنشتغل عليه وبنسيب العمود السابع. هتدخلي كده بمنزلقة على تاني عمود اللي هو يعتبر تاني عمود. تمام كده احنا هنشتغل على تاني عمود. هتدخلي كده وتسحبي اللفة وبعدين تاخدي اللفتين مع بعض وتشتغلي غرزة حشو. كده يعتبر اشتغلنا أول عمود على تاني عمود. بعد كده بتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود. فده كده تاني عمود معانا من بعد الحشو سلسلة اللي بنعتبرهم عمود. كده 3 4 5. كده اشتغلنا 5 أعمدة، يعني قالوا عمودين عن السطر اللي تحت عشان سيبنا أول عمود وسيبنا آخر عمود. هتشتغلي سلسلة وهنا عندنا 3 سلاسل. هندخل نشتغل جوه السلسلة رقم 2. هتسيبي أول سلسلة وهو تاني سلسلة جواها كده بتشتغلي عمود سلسلتين عمود. يبقى جوه السلسلة بنشتغل عمود سلسلتين عمود وبعدهم سلسلة. بعد كده بتروحي على ال7 أعمدة اللي بعدهم بتسيبي أول عمود مش بتشتغلي عليه، وابتداء من التاني هنشتغل 5 أعمدة على كل عمود. كده أول عمود 2 3 4 5 واخر عمود مش بنشتغل عليه. بعد كده بتشتغلي سلسلة وعندنا 3 سلاسل. هتسيبي الاولى وجوه التانية كده بتشتغلي عمود سلسلتين عمود في نفس المكان جوه السلسلة، وبعد العمود سلسلتين عمود بتشتغلي سلسلة. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر في الجزء البيضاوي وفي الجزء المستقيم. من بعد السلسلة بنشتغل 5 أعمدة، فبتسيبي أول عمود وعلى التاني بتشتغلي عمود على اللي بعده كده 2 3 4 5. سيبنا أول عمود وسيبنا آخر عمود فبقى عندنا 5 أعمدة. سلسلة بتسيبي أول سلسلة وتدخلي جوه التانية، يعني اللي في النص تشتغلي جواها عمود سلسلتين وعمود في نفس السلسلة وسلسلة، وتبدأي تكرري. بتسيبي أول عمود وابتداء من التاني بتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود. هو ده كده الجزء اللي بيفضل يتكرر معاكي اللي هو عبارة عن 5 أعمدة سلسلة عمود سلسلتين عمود جوه تاني سلسلة وسلسلة. جزء سهل وبسيط وهيتكرر معاكي 33 مرة.
اخر السطر ال17 بعد ما كررت اللي اشتغلنا مع بعض، وفي اخر السطر عندك عمود، سلسلتين، عمود وبعدهم سلسلة. هنقفل بمنزلقة على السلسلة، بتسيبي غرزة الحشو وبتدخلي جوه السلسلة، تسحبي الخيط وبتعديه من اللفة اللي عليه. ده كده السطر التاني من الكنار. دلوقتي هنشتغل السطر التالت، السطر ال17، وده تالت سطر من الكنار. برضو بنسيب اول عمود وبنسيب اخر عمود، فهيبقى عندنا 3 اعمدة. هتدخلي كده جوه تاني عمود وتقفليه كده بمنزلقة، وبعدين ترجعي تاني تدخلي وتسحبي الخيط وتقفليه على اللفتين مع بعض كده، وبعدين بتشتغلي سلسلة. كده يعتبر اشتغلنا عمود على تاني عمود. بعد كده بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده عندنا بعد ما كانوا 5 قالوا عمودين وبقوا 3 بس. تمام. هتشتغلي بعد كده سلسلة، وهنا عندنا عمود، سلسلتين، عمود. على العمود بتشتغلي عمود، بعد العمود سلسلة، جوه السلسلتين هتشتغلي عمود، سلسلة، عمود، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، وعلى العمود عمود، وبعد العمود سلسلة. فاحنا كده في الجزء ده من بعد ال3 أعمدة عندنا سلسلة، عمود على عمود، سلسلة، وجوه سلسلتين بتشتغلي عمود، سلسلة، عمود، وسلسلة وعمود على عمود، وبعد كده بتشتغلي السلسلة. بنبتدي نكرر هو الجزء زي ما قلت لك. فهيبقى عندنا 3 أعمدة، بتسيبي أول عمود وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، سلسلة واحدة، وبتكرري الجزء ده كده. عندنا عمود، سلسلتين، عمود، بتشتغلي على عمود عمود، بعد العمود سلسلة، جوه السلسلتين بتشتغلي عمود، سلسلة، وتدخلي تاني تشتغلي عمود. فكده جوه السلسلتين اشتغلنا عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، على العمود بتشتغلي عمود وبعده سلسلة. انا هكرر معاكي جزء مرة وانت بتكرريه هو لحد اخر السطر. هتسيبي اول عمود من 5 وتشتغلي 3 اعمدة على كل عمود عمود، على التاني عمود، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمود. التكرار عندك بيبدأ من اول ال3 اعمدة. سلسلة، على العمود بتشتغلي عمود وسلسلة، جوه السلسلتين بتشتغلي عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، وعلى العمود بتشتغلي عمود وبعد العمود سلسلة. فاحنا كده من بعد ال3 أعمدة عندنا سلسلة، والجزء ده عندنا فيه 4 من العمود، 1 2 3 4 و3 من السلسلة، وبعد العمود بتشتغلي سلسلة ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال17 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر سلسلة بتسيبي غرزة الحشو وبتقفلي بمنزلقة جوه السلسلة. ده كده شكل السطر ال17. احنا دلوقتي هنشتغل السطر ال18، وده هيبقى آخر سطر معانا في المفرش، وهنشتغله بأعمدة عليهم غرزة بيكو. السطر ال18 بدايته هتدخلي بمنزلقة جوه تاني عمود، وبترتفعي سلسلة، والسلسلة دي هنيجي نقفل فيها في آخر السطر وتبان معانا غرزة حشو اشتغلناها على تاني عمود. بعد غرزة الحشو دي كده غرزة حشو مش سلسلة، بنشتغل على الأعمدة. هتروحي على أول عمود تشتغلي عليه عمود عليه غرزة بيكو من سلسلتين، بعد العمود بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي كده بالشكل ده على طرفين العمود، تسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو. كده اشتغلنا غرزة بيكو على العمود. هتروحي على العمود اللي بعده، ده تاني عمود على العمود، هتشتغلي برضو عمود عليه غرزة بيكو من سلسلتين، فبتشتغلي السلسلتين وبتقفلي بغرزة حشو على الطرفين بتوع العمود. هندخل جوه السلسلة اللي ما بين العمودين. احنا تحت كنا شغالين عمود، سلسلة، عمود، جوه السلسلتين. بتدخلي جوه السلسلة دي تشتغلي 2 عمود بلفة على كل عمود غرزة بيكو. فكده اشتغلنا اول عمود عليه غرزة بيكو من سلسلتين، تقفلي كده بغرزة حشو، ترجعي تاني تدخلي جوه نفس السلسلة اللي ما بين العمودين، تشتغلي عمود عليه غرزة بيكو من سلسلتين. دي كده شكل غرزة البيكو، وبتدي شكل جمالي لنهاية المفرش من فوق. عندنا هنا فاضل عمودين. على العمود اللي بعد على العمود بتدخلي تشتغلي عليه عمود عليه غرزة بيكو من سلسلتين،
لو كان العمود التالت تحت. اما على العمود الاخير بتشتغلي عليه عمود معلهوش غرزة بيكو، عمود بلفة كده عادي معلهوش غرزة بيكو. فكده احنا اشتغلنا 6 اعمدة، 1 2 3 4 5 6. على الخمسة اللي في الاول اشتغلنا على كل عمود غرزة بيكو، فعندنا 5 من غرز البيكو. اما السادس ما اشتغلناش عليه. عندنا 3 اعمدة، بتسيبي اول عمود وعلى التاني بتشتغلي غرزة حشو. هو ده الجزء اللي بيتكرر معانا لحد اخر السطر، بس في الجزء المستقيم في اختلاف عن الجزء البيضاوي. الجزء المستقيم مفيش فرق سلاسل ما بين العمود والحشو وما بين الحشو والعمود اللي بعد كده. اما في الجزء البيضاوي هيبقى فيه فرق سلاسل. يبقى احنا كده الجزء اللي اشتغلناه بيتكرر بعد غرزة الحشو. فبعد غرزة الحشو بتكرري، عندنا 4 أعمدة تحت، 1 2 3 4. على أول عمود بتشتغلي عمود عليه غرزة بيكو من سلسلتين، وانت عرفتي طريقتها. بنشتغل السلسلتين وبندخل على الطرفين بتوع العمود نشتغل غرزة حشو. على تاني عمود بتشتغلي عمود عليه غرزة بيكو. كده اشتغلنا عمودين، على كل عمود عمود عليه بيكو. جوه السلسلة اللي ما بين العمودين بتشتغلي عمودين على كل عمود غرزة بيكو. كده أول عمود عليه بيكو، وتاني عمود بتدخلي جوه نفس السلسلة تشتغلي نفس عمود برضو عليه غرزة بيكو من سلسلتين. كده عندنا 4 غرز بيكو. الخمسة العمود اللي عليه البيكو الخامس بتشتغليه على العمود. يبقى احنا ما بنشتغلش غير جوه سلسلة واحدة بس، اللي هي السلسلة اللي هي كانت الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. اما الباقي بتشتغلوا على الاعمدة. هتشتغلي غرزة بيكو من سلسلتين، ودي كده خامس غرزة بيكو على خامس عمود. 1 2 3 4 5. فاضل عندنا عمود اللي هو السادس، هيبقى العمود السادس هنشتغل عمود ومعلهوش غرزة بيكو. بعد العمود اللي هو معلهوش بيكو اللي هو سادس عمود بتسيبي العمود وتدخلي على تاني عمود من التلاتة تشتغلي غرزة حشو، وبتكرري كده بنفس الطريقة. تتنقلي بقى على العمود اللي بعده تشتغلي عمود عليه غرزة بيكو من سلسلتين، وبيبقى في الجزء ده عندك 6 أعمدة، أول 5 عليهم بيكو والسادس معلوش. تمام، بتكرري كده. احنا في الجزء ده كده مفيش فرق سلاسل، يعني العمود بعديه حشو وبعديه العمود أول عمود في الجزء اللي بعده. الجزء ده المستقيم معانا بيبقى بالشكل ده، بيتكرر معانا في الحتة دي كده 8 مرات. فهنعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8. هتحطي بقى علامة او الخيط اللي كنا معلمين بيه تحت هتحطيه على العمود التاني. يبقى احنا كده زي ما انت شايفة كده عندنا جزء 2 3 4 5 6 7 8. بنشتغل هنا الفرق مفيش فرق سلاسل، بنشتغل الجزء وبتشتغلي الحشو، والجزء اللي بعده مفيش سلسلة ما بين الجزء وغرزة الحشو لحد ما توصلي انك تشتغلي غرزة الحشو على العمود. تمام، العمود اللي هو بعد الجزء التاني. وهاجي بقى اوريكي في الجزء البيضاوي هنشتغل ازاي. بعد ما كررتي الجزء اللي اشتغلناه مع بعض والجزء اتكرر معاكي 8 مرات، هتعدي كده جزء 2 3 4 5 6 7 8. كان مفيش فرق ما بين العمود الأخير والغرزة الحشو، مفيش فرق سلاسل، وما بين غرزة الحشو وأول عمود برضو مفيش فرق سلاسل. أما في الجزء البيضاوي احنا عندنا هنا زي ما قلتلك في الأول خالص إن عدد الأعمدة ثابت معانا، يعني مفيش زيادات. أما هنا هنزود سلسلة فرق ما بين الجزء والجزء اللي بعده عشان المفرش ما يتقوسش معاكي. فأنا برضو هحدد لك وماشية معاكي واحدة واحدة كده عشان لو معانا أخت مبتدئة ما يبقاش في أي لخبطة. هو نفس الجزء ده بيتكرر معانا، بس الفرق ان بعد غرزة الحشو هيبقى فيه سلسلة. احنا وصلنا للعلامة اهو، من بعد غرزة الحشو فيه سلسلة. وهتروحي على العمود تشتغلي عادي خالص. هتكرري كده اللي هما 6 أعمدة، على أول 5 بتشتغلي بيكو وعلى السادس ما بتشتغليش، وهاجي أكمل معاكي. بعد ما كررتي الجزء هو اللي بنشتغله في الجزء المستقيم، احنا اشتغلنا قبل العمود الأول سلسلة، بعد العمود السادس بتشتغلي سلسلة. يبقى الفرق هنا ان في سلسلة، فرق بسيط. على تاني عمود بتشتغلي غرزة حشو وبعده سلسلة. احنا هنا هنشتغل الجزء ده نكرره 7 مرات، هيبقى عندنا ما بين غرزة الحشو والعمود سلسلة، وما بين العمود وغرزة الحشو سلسلة. فبرضه هعلملك عشان ما يبقاش فيه اي مشكلة. احنا كده اشتغلنا جزء 2 3 4 5 6 7.
من بعد الجزء السابع هنحط العلامة على العمود التاني اللي هو في النص. في الجزء ده بقى كده هتمشيه كله بنفس الطريقة. الجزء بيبقى فيه بعده سلسلة وبعدين غرزة الحشو وبعد غرزة الحشو سلسلة، وبتكرري اخر سلسلة هتشتغليها تشتغلي بعدها غرزة الحشو اللي عليها العلامة. تمام. وهنرجع برضو اعلملك الجزء المستقيم التاني. كده من بعد العلامة اشتغلنا 7 أجزاء. الفرق ما بين الجزء والجزء اللي بعده يعني ما بين غرزة الحشو والعمود سلسلة، وما بين العمود وغرزة الحشو سلسلة. اشتغلنا 1 من بعد العلامة اهو، 1 2 3 4 5 6 7. يبقى كده اشتغلنا الجزء المستقيم والجزء البيضاوي اللي في الجنب الأول. ده كده الجزء السابع. بنشتغل بعد العمود السادس غرزة حشو سلسلة سلسلة، وبتروحي على تاني عمود اللي عليه العلامة تشتغلي غرزة الحشو. يبقى كده آخر سلسلة كانت قبل غرزة الحشو اللي عليها العلامة. كده وصلنا للجزء المستقيم. الجزء المستقيم بقى مفيش فرق سلاسل ما بين الجزء واللي بعده، فهتروحي على طول كده زي ما انت شايفة بعد غرزة الحشو تكرري بقى اللي احنا اشتغلناه. تشتغلي العمود اللي عليه غرزة بيكو، وبتكرري اللي اشتغلناه في الجنب الاول اللي هو الغرز ما بين الجزء واللي بعده مفيش فرق السلسله. تمام. هنا بقى هيبقى الجزء اللي هيبقى مفيش فرق سلسله هيبقوا 8 اجزاء، هيبقوا 9 اجزاء مش 8. 1 عيدي كده معايا بعد العلامه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 اهو. تمام. هتحطي غرزه الحشو، هتحطي العلامة على تاني عمود اللي هو هنشتغل عليه اخر غرزة حشو. هيبقى مفيش فرق سلاسل ما بين الجزء والجزء اللي بعده. تمام. هتكمليهم بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ما بين الجزء واللي بعده مفيش فرق سلسلة. وهاجي برضو اعلم معاكي الجزء ده عشان تبقي ايه ماشية مظبوط معايا. انا كده من بعد العلامة كررت الجزء 9 مرات مفيش فرق سلسلة ما بين الجزء واللي بعده. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 مفيش فرق سلاسل. بعد الجزء التاسع بتشتغلي غرزة الحشو على العمود اللي عليه العلامة اللي هو تاني عمود، ومن بعد العلامة هنبدأ نشتغل ما بين غرزة الحشو والجزء هتشتغلي سلسلة. فبتشتغلي سلسلة وبتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجزء البيضاوي اللي في الجنب الأول. هتشتغلي جزء وبعده سلسلة غرزة حشو سلسلة وتشتغلي جزء وهكذا. بس هنا بقى الجزء اللي في الجنب البيضاوي التاني هيتكرر الجزء معانا 8 مرات مش 7 زي في الجنب الأول. يعني هتشتغلي كده من بعد العلامة 1 2 3 4 5 6 7 8. هيبقى عندك فرق ما بين الجزء واللي بعده سلسلة، فهتحطي علامة كده على العمود التاني. تمام. وهتشتغلي كده الجزء بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلة، وبعد ما بتشتغلي الجزء بتشتغلي سلسلة وبعدين غرزة الحشو. تمام. يبقى هنا الجزء بيتكرر 8 مرات. في الجنب الأول الجزء اتكرر 7 مرات بس. كرر 7 مرات عشان احنا نقصنا 12 عمود تحت. لو كنا نقصنا عمودين 2 كان زاد جزء بس كان هيخلي المفرش مكشكش من عند الكنار من فوق. تمام. عشان كده بقى نقصنا الجزء ده عشان يطلع معانا مظبوط ومفيش اي نسبة كشكشة تخلي شكله مش لذيذ. هتكرري كده لحد هنا في فرق سلسلة ما بين الجزء واللي بعده. بعد ما كملتيهم 8 أجزاء من بعد العلامة 1 2 3 4 5 6 7 8 الفرق ما بين الجزء واللي بعده سلسلة، واشتغلتي السلسلة وغرزة الحشو على العلامة. تمام. هنا خلاص فاضل لنا جزء واحد، والجزء ده هو اللي هيكمل الجزء المستقيم. يبقوا 9 أجزاء مفيش فرق سلاسل ما بينهم. احنا كنا في الأول شغالين 8، الجزء الأخير ده هيكملهم 9. فهتشتغلي الجزء من غير فرق سلسلة. بعد غرزة الحشو بتشتغلي على طول كده العمود وعليه غرزة البيكو. هتكملي الجزء ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي الجزء الاخير مفيش فرق سلسلة هنا، وهنا برضو مش هيبقى فيه فرق سلسلة. بعد العمود هندخل على السلسلة اللي اشتغلناها في اول السطر تقفلي فيها كده، فهتبان معاكي غرزة حشو. تدخلي الابرة وتسحبيها من على اللفة اللي على الابرة بمنزلقة، وكده خلص معانا المفرش. فبتاخدي لفة على الابرة وتسحبي الخيط وبتقصيه، وبتسيبي حتة خيط كده قبل ما تقصيه عشان نقفل بيها.
بعد ما بتقصي الخيط بتنزلي اللفة لتحت كده عشان تبقى في سوا السطر، وبعد كده بإبرة التقفيل بتنزلي تحت الأعمدة وبتقفلي كويس عشان ما يتفكش منك. ولو شغالة بخيط حرير سلسلة بعد ما بتقفليه بتلسعيه بالولاعة وتثبتيه عشان الخيط ما يتكرش. بعد ما ثبتي الخيط كويس تمام كده احنا خلصنا المفرش. بعد ما بتخلصي المفرش بتكويه كوية خفيفة كده على ظهر الشغل عشان الشغل يبان معانا ويبقى شكله جميل. وانتي بتكويه بترفعي كده الشغل لفوق كده اللي هو الكنار اللي فيه غرز البيكو عشان يبقى عالي معانا ويبقى مظبوط تمام. انا هكويه وهاجي اوريكي شكله هيبقى. ده كده شكل المفرش بعد ما كويته على ظهر الشغل. انا في الغالب مش بكوي خيط الحرير سلسله، بس قلت اجرب حظي كده واشوف لو كويته هيبقى شكله ايه. كويته بمكوه خفيفه على ظهر الشغل. جبت حته قماش قطن وبلتها وعصرتها وبعد كده حطيتها على ظهر الشغل وكويتها. وانا بكوي بقيت كده من تحتها افرد الشغل كده زي ما انت شايفه شكله حلو جدا ولين معانا وجميل جدا جدا. يعني خيط حرير سلسله لما تكويه هتكويه بالطريقه اللي قلتلك عليها، حته قماشه مبلوله وعلى ظهر الشغل بتكويها فبيتفرد معانا بالشكل الجميل ده. شكله حلو جدا وطري وجميل. انا كده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. لحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.